السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم فيديو جديد وخريجة جديدة ان شاء الله. خرجنا ان شاء الله إيكيا، واحنا دابا يلاه وصلنا بجهد الله على خير. الجو زوين ما شاء الله، لا قوه الا بالله. وهانتوما معنا، مرحبا بكم. هذه هي المساحة ديال إيكيا كلها، تبارك الله ما شاء الله زوينة. وهذه اللي في طريق الدار البيضاء، انتم كتشوفوا معايا. وغادي ندخلوا ان شاء الله نصوروا حويجات ونشوفوا حويجات ونشريو حويجات ان شاء الله بجهد الله. الإيكيا على خير وبخير الحمد لله. خرجنا بدلنا شويه الجو وتغدينا برا والحمد لله كان نهير زوين والدنيا عامره ما شاء الله. كلشي كيخرج، غير كيسخن الحال، كلشي كيبغي يخرج. وهذا هو النهير كيفاش داز. وإلا عجبكم الفيديو تابوناو وديروا لايك وبارطاجيو وشكرا.